السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا برنامج كان له فترة موجود على أجهزة الاي او اس، وكان حصري على أجهزة الاي او اس. تقريبا نزل من فترة وكان بس حصري على أجهزة الاي او اس، فحاليا نزل على أجهزة الاندرويد بشكل عام، واللي هو برنامج كلب هاوس. هذا البرنامج ويانا راح نختاره، وراح نشوف انه صار عليه 1 مليون داونلود. يعني تونا بلشين على أجهزة الأندرويد. راح ندش معلومات عن البرنامج، راح نشوف أن حجم البرنامج 11 ميجا، يعني قريب 12 ميجا. وريليزد اون 20 ماي 2021. يعني البرنامج ما صار له، اليوم احنا بتاريخ 24، البرنامج ما صار له الا 3 إلى 4 أيام. نزل على الستور بتاريخ 20/5. ففرصة ان الواحد يسوي داونلود مبكر للبرنامج ويحجز له اسم إذا كان يحتاج اسم مميز. بس هذا البرنامج اللي كان ويانا اللي هو كلب هاوس. البرنامج نزل على الأندرويد. راح نشوف إن شاء الله مقطع ثاني راح يكون في شرح عن البرنامج بعد ما نحط رقمنا وندش بالبرنامج ونشوف شنو المميزات اللي موجودة بالبرنامج.